نتاع الضحايا نتاع حقوق الانسان، واتفقنا على انه فما امكانية نتاع سحب المقتضيات والاحكام تاع المرسوم 97 المتعلق بالشهداء ومصابين الثورة 17 14 جانفي وعلى الضحايا نتاع الحوض المنجمي يعني بصفة عامة. وتم الاتفاق والتشاور في هذا الموضوع، وريناها وانها المناسبة يعني سانحه باش انه هالقضيه هذه تتقدم. قاعدة مسالة الموارد قاعدة نتحدثوا فيها، وفما مورد موجود ونعرف العدد بتاعه الى غير ذلك، ولهذا وقع عليه على الاقل مسالة كيما هذه ماهيش مسالة باش تتحسم في لجنة المالية برفع الايدي، ماهيش مسألة باش تحسم في، لا، مسألة واضح. أساسية. واضح. اللي صار فيها توافق يعني. شكرا. وين هو التوافق اللي نحكيو عليه احنا؟ إذا كان احنا نتعاملوا مع السلطة ونتعاملوا مع الممثلين نتاع السلطة الشرعية ونلقاو نوع من التفاهم وباش نجيو نمروه، وإذا به معناتها نلقاو من بعد أنهم يتخلوا عليه ويسحبوه. شكرا سي فاضل. وهذا ما يكونش مؤشر خير. شكرا سي التوافق اللي قاعدين نتحدثوا عليها برشا واللي مانيش قاعدين نشوفوا فيها على الميدان.